أنا سنجالة كروجا تجارتي نماتي مال قرآن سلا يولو سجالة ده سلا واني شفتي قرتي أنا ريدي واني شفت جارتي نما ديرا جارتي برا جارس ديرا برا جالة شوتات انتو جلمين زنان إجلميني لالو dubartii haram laalu qullaa gartee dubartii biraa laalu qullaa messengeraan dubbisu qullaa whatsappiin dubbisu qullaa imoodhaan dubbisu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh وبلين ربي سبحانه وتعالى قال لنا أقوى الحمد لله ربي نجا ولدت ندابسه وايه قرتي جالل دانغا تركام فتي جاللتي حرام تدانغا تركام فتي تأكمي إن مما ينبغي أن يحذر منه المسلمون أن يتبين لهم خطره إرهما قرتي وان بدون من مسلمات دبافتشو إيقاتشو قبرا أمر العشق يجون والإفراط في الحب جال لخيستي وسنابه دانغا تركان فتشو جال لخيستي وسنابه دانغا تركان فتشون لأن العشق إفراط في الحب مذموم جالل خيستي قرتي دانغا تركان فتشو والحب القبيح المحرم في شرع الله جالل همتو فكتو تشريعتي قرتي حرام تاتي تشريعتي قرتي بدو تاتي قوم لوط ومن نبي الله لوط فقد عشقوا وأدى بهم ذلك إلى ارتكاب الفاحشة جاللتي حرام تيسان قرتي يادا إيرا في إيرا ولي تدامو دبرتي في دبرتي ولي دامون إسان أما إيرا في إيرا ولي إدامون سن فاحشة اللواط لا لدو جالل قرتي حرام جالل قرتي دير جالتو جالل حرام جالل قرتي قربان جارتي نما جالتو جالل حرام اتقدف نايجو إذن أمنخن وملوط لواط قرتي حتى تركوا النساء دبرتي دي سنيتي جالل حرام إيرا في إيرا والجالة وهذا أمر العشق إفراط في الحب يجو إفراط في الحب جالل خيس الدانغا تركان فتشو جالل حرامي يجو تركوا النساء دبرتي ديسن كما أخبرنا الله سبحانه وتعالى بذلك في كتابه الكريم كم ربي سبحانه وتعالى ننجي أتأتون الذكران جئن وانجي ربي سبحانه وتعالى أتأتون الذكران من العالمين بارسين دبرتي ديفتني ديرت إذا أمتن على مرة وانا الدادين ديفتن وانا عريف الدن وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بير خيسن الرا دبرتي ديفتني لا إذن جهللتي حرام تدانغان كمني بدو أكنتي ديفتي وان سلا جالت شو قبدو تسلا جالت شو قبدو ديفتي ديرا كتيتي جالت شوف اتدامو راف جالت شون وهذا عشق إفراط في الحب جال الحرام يجو إذن وامرأة العزيز جارتين قرتي موتيتش مصري
قالت كما قال الله تعالى عنها في كتابه الكريم وقالت هيت لك خوتو جتين نبي الله يوسف نبيين تاني روسانيت يوسف نبي الله يوسف ولكن أكيني تكيني النبي ورب نبي الله يعقوب أباني ساخي غير وقالت هيت لك قال معاذ الله جالته نبريد جاللت ميسين جالته جالل حرام ممنوع جارتي نمات إيرا برا جالتشون تاتي انتاتو جارتي نما ديرا جارتي برا ديرا برا جالتشو تاتي انتو ممنوع يجو حرامي جالل حرامي وقالت هيت لك قال معاذ الله أبو الرب تيم مغفر إنه ربي إني خو سيد خيا أحسن مثواي جروتي يتناتول چه منسا نفيده نبيته غرتي منسا نفيده جرو بريدو جراجو جرا أكمتي خيانة يسرد دلق خيانة أكمتي نسرد دلق إنغر إنما غري غرتي خبادي ياغزي فدن gizee gartee mana saa fidee asitti kunoo dalagadhu as gartee kana as dalagi je'ee jaartee gizee harkee kajaartii isaatti badii dalaguun jiru ni jira tokko gartee baadiyyaadhaa dhufee jaartii namaa badii dalagee fatwaa ganda biraa gaafatee abbaan jechu ilmi khayoo nagee ba'u federee dhibba gartee khanni ilma khee baas ajjechaa tuumicharra yaani fatwaa wayitu godhaniif inni dhufee rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi wayita gaafatu gurbaan dardaraa mi'ee gurbaan kayoo dardara taate kan fuudhiyyoo taate uggu dhibba tumamee re'een ta'e siideeffamtu re'ee ta'e furadhu re'ee dhibba gartee wanni kannituuf hin jirtu ilmi khee dhibba tumamee biyyaa baafama yanna'uu gartee dalaguudhaaf dhufee mana namaatti gartee jaartii namaa badii dalage jechu idan nabiyullah yusuf maal jee qaala معاذ الله aboo rabbitti maganfadha innahu rabbii ay sayyidii gooftaa kiyya ahsana mathwaaya innahu laa yuflihu الظالمون idan duuba isiin نبي الله يوسف إن جالته لا لود على عشق إفراط في لب جال الحرام كيس تدانغا تركان فتشو أرانتنا يرو هدو ونقرتي بلتي ديغو جرو بلتي أمتا ديغو جرو ورّا والجنجن ورّا جارتين ما جنجن جارتين ما تقرتي جارسنا ما جنجنتو درقا قيس جنجن تيدو بفتو سنتلفنا إن شاء الله ورّا قرتي جارتين ما جيرو يجو ودعا سيسو من دوبان إذن فصرف الله عنه أي عن يوسف على العشقى وصرف عنه الزنا إشقى جال الحرام تدانغا تركان فت إراغ رجل ربي سبحانه وتعالى نبي الله يوسف الرا وكذلك الزنا لأن يوسف من أهل الإخلاص لله قبل شجرتي ربي ساقل قل ليس نبي الله يوسف عليه على نبينا الصلاة والسلام لأن العشق يعني إفراط في الحب جال لخيسة دانغا تركان فتشون جال الحرام كيست إنما هو من صفات آل الشرك صفا ورقرتي مشركة كافرات صفا نمني مسلمة قرتي قبو متي إن جارتين ما قرتي جالتشون جال الحرام ديرتي دير جالتشون بديتي دلقو داف جالل حرام جالل غرتي ربي يچ غرتي ديرتي دير جالتو ربي يچ جالتي خلاص دوبرتي تکيو غرتي جالتي دين سيتيف جالل غرتي ربي يچو جالتي اينام
أما تفودون سي فلال تاتو غرتي فودو فيو جالتي سين فوريتين أي نام جارتين مامو جالتي غرتي دبسون هذا عشق إفراط في الحب جال الحرام تدانغا تركان فت أما أهل الإيمان فمعاذ الله أن يحصل ذلك منهم والرأي مانا نما مؤمنارا والنساء نرقم تيجو خمو مقام مسلم ما أفانيك أبو خان سلان خواتك كان جنة إرى أرقمو مل صفان تنججو خمقان سا مسلمة خان سلان خمقان آدمي في يوسف في نور في فاطمة إبادان قبدو هريرو ربي وجنجرو ربي وجريرون قمنو كون أرقمو دندي أي أرقمو دندي آية والأدلة على تحريم العشق كثيرة رقان قرتي جال الحرام العشق تدانغا تركان فتي حديث غيزة رسول الله صلوات ربي السلام عليه ما جاء في رواية ما جاء في البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي مالجي قال كتب على ابن آدم نصيبه من الزنا ilma adam kana qooda gartee irrakkatamamee jira gartee nasiibahu min az-zina zinaarra mudrikun dhalika la mahallata nidaqabasanii gartee kharriniti yalaaba'u jiru waan irrakkatamame zinaarra falaynaani ijjilameen zinaaha zinaanisi annadaru ijjilameen zinaan ijalameeni laalu dubartii haram laalu qullaa gartee dubartii biraa laalu qullaa messengeraan dubbisu qullaa whatsappiin dubbisu qullaa imoodhaan dubbisu zinaa ijaati mee kana firraa baase kanachi baase amati shan dura isinitti himne jaartii teetuu qullaan dubbisinii sigalee wanni kana gartee paaswaardii ummata kaafira harkaa qabaa jaartii isaatiini qullaa huccuu firraa baasi jeeni gartee dubbisaa jechuudha. Social media kana gubbatti. Akhiiran duuba gartee dubbiin qullaa wal dubbisuu viidiyoo wal dubbisuu akhiiran waan isiin fiddu agarte. Musiibaa isiin deemtuun agarte. Amata beeka dura gartee irraa dubbannee ture. Dhiisaa waan kana. Waan kana eeggadhaa. Ka viidiyoo sidda wala irra cufii. Sigalee? Booda mirqaantee gara biraa huttaa. هذا عشق جال الحرام تدانغا تركان تأخيرا الأيناني زناهما النذر الجيل من زنانسي لا لولا وان شريانس الأوركته حرام ججو قرر لمن زنانسا على الاستماع وان شريان حرام قوتي لقيفتشو واللسان زناه الكلام أرمني زنان إنسا هاسوا قرتي وان بدا دبچو هاسوا وان بدا دبچو هاسوا شريان دانگيستي ألتي قرتي هاسوا برا هاسوا بالغمّا أرمني زناني قد أينام زنان إنسا كلام كنو حديث رسولات صلوات ربي السلام عليه دقيفت وجلت واليد زناها البطشو حركي زنان إساء دبرتي أركفورو دبرتي أركفورو زنا دا زنا إيه زنا زنا تتقو غرتي تاني تسيجيستو زنا قدو سيجيستو دبرتي أركفورو زنا ونو رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه خير زنا نركا فورو دارك دبرتي أركفورو داجي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه قافا قرتي بيئة دير الرافودو دير الرابيئة ويتفورو دبرتين تهنا دبتتا ككنا حركت يد بيئة الرافودو داف إني لا أصافي النساء بيئة دبرتي تكر رافودو شوف الراو كفوديتي الرئيس نزيرو يجو
تنافو إني لا أصافي النساء أن دبرتي أركم فود أبلي ديفم إني لا أصافي النساء جين أن دبرتي أركم فود ديفم أبلي تني ديفم عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها رواية بخاري رتمال جت ما مست يد النبي صلى الله عليه وسلم يد امرأة قط إرجما ربي تكا دبرتي أجنبي قرتي أركم فونه تكا حديث سياتي حديث روايات أبراني رت لا يطعن أحدكم بمخية خير له من أن يمس امرأة لا تحل له متان متا كان كيسا شف يسقطوا ويا دبرتي أجنبي أركفورورا إذن زنا ده يجو دلقا وجد لينا ميغا أركا كان يتي شيخ ميغا دبيتنا كمه هركا يزيدن دوا ديبسا هركا كان لا تبر يوم بريد دوبر هركسي غاجايباتي وهذا كله باطل لا أصل له ما شاء الله ما شاء الله مزاقي رب زر رجالته انفودين الله لأنه رياكشن نغرتي دوبرتي تكوي تفوت أتشرا أرغمو سيغلي وانغرتي أما ساينتستون جاني را تستوستيرون غرتي فإنا ديرا غرتي أكملي غدفا ورجي جرا بيخ وانغرتي دوبتن شريعان تو ماليف غوركتي ساينتستون ني مال أمر رجيان وانا جايبا غرتا بيخ شريعان تو ماليف غوركتي ديرا تنا غرتي أركفودو رياكشن نيتشرا أرغمو مال دوبرتينا كم تاتي قربان كنا كم تا ويتمشيو تنا أجنبي تنا أركفود سيغلي إذن دوبرتي تنا إني لا أصافي النساء جي رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة إرجما ربي تلالچو غاري نسينياتاتو موديل غوردا اتيردا نونجيمي ربي سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة تلالچو غاري سينيته اتلالدا إرجما ربي أركفوده ينفون اللي أتلين ورسل ربي نواغد ورغرتي أركم فونه ورا دبرتي أجنبي أركم فون ربي نواغد دبرتين تنجلين تدير غرتي أركت تشيخان نتربين غورين إلى أجنبي يجو وجار سيتي أبلي سيتي في خنته ملء أبايسي إذن فتنبأوا لهذا إذن دمك أدبيتنا إذن واليد زناها البطشو حركة خنا زنا نساء أركان كبتشو والقلب يهوي لا الكنو دي لخنا لا لقى إجي زنا قد قري زنا قد حركي زنا قد الرمني زنا قد والقلب قلبين يهوي نياويت يهوي لا لو يتمنى نياويتي قلبين تنفيت مال زنا قدوسا فيتي يجوها أنا جوها برا هركفوده في متنسي سيقاله تدياته ويصدق ذلك الفرج ويكذبه قامني سالا أماني دوغومسا أماني كجبسيس نو جي يخاديدا يخاغرتي تديميت غرتي بديدا لغي يصدق دوغومسا يچو يدا خير إبرا من مسلا غافني أما غرتي ميتا كاد ورتي أجنبي أركفوته ورتين ببريدو ويتارك كان سجّت غرتي لك وبولي دي فمان ورتي أركم فودو يتي رادي بيفته إرادي بيته والله ربنا أغرقار دبيني جباتي الفاتو وفي رواية إمام أحمد وزنا الفم زنان غرتي أفاني القبل دنغچو زنان أفاني دنغچو انت لغرتي حرام العشق جال الحرام تدانغا تركان فتي ديمتي انت لاجنبي تك دنغچو حقو تغرتي دنغچو ماليچو زنا رواية إمام أحمد وزنا الفم جلال زنان غرتي أفاني القبل دنغچو راجي دوبا ومن الأدلة أيضا على خطر العشق يعني على العشق مال الجنة تفريط
في الحب يجو جال لدانغا تركان فت ما جاء من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال وانجي رأيت شابا وشابة إرجما ربي وانجي أبو مشادر دراتك وفي مسيو دبراتك كان أركيساني أسيني شخته لا فلم آمن الشيطان الران أمنوا جرى لميسن وأمر صلى الله عليه وسلم عمه على عباس أدير سايتشو دفي دك بيتي أن يدرك ذلك الشاب وأن يفصل بينه وبين تلك الشابة دفي مجيو دبراسني في قربات دراسن دفي أداري دفي ولي نتشو خطني قرتي شيطان ني بودا قرتي كمالي ولتي وني قران صدا دفي دك بيجيل دفي دك أران ترى دوبارتي تكبر دايركت نمني خط خابدي كنا وجيكون أيو جتين حياتي حيان جت توبر سودا ستيب باي ستيب بيسن سودا أرادو بيفتة مال جتة درو أركفوته ويا لما دا چما کرتے کم نگا تے أركفوته هاق قوته وقصد دي ما کرتے ولا تتبعوا خطوات الشيطان نكس درك تركان في شيطان أجلن ديمنا سودا تيجو دفي تيجا عباس دفي دك أبي الدباس جيمس يوسني في قربا أنا شيطان أقرتي نمنو شيطان نكون قرتي غاغا خيس بوسا يوليتنا دفي مشيو دبراسي في قربا دردراسن دفي الدباس دفي الدرك دفي دك أبي جين دوبا ورا جارتي نما جنوه حديث عجائبا سيما رجان قدان قرتي تحريم العشق جال لك جبا تحرام تدانغا تركان فت جال لبدو مالي عادي دامي جارتين ما جنجنه جزي جارتين إني مجيون إني جنجنه سن تا إني دبي سوغرتي جارسا نيغيتون إساي قوزي سبه أيو أنسلا جارسي خيسي والله سلا ما نشوفه قرتي أجايبا قرتي أجايبا سيقرتي سلا أنسين جالا دا قرو جارسا خيجل جرتا مال قرسي يوني سيخي أني قرتي وانا جايبا warri kanatti gartee maraba mana duubaan kalluuna gartee gizee bishaanitti wanni maraba darbitee bara kalluuna gartee wanni maal jettaniin neetii dhaami dhaw godhee darbee bara kalluuna kana dhaw godhee keessaa baasa mana duubaa warra waan kana dalagu hedduu jira ba diigaloota hedduudha jechuudha. Bara kana yeroo hedduurraa dubbannee bara. Laal viidiyoon haasawuutu san cufa fide beeki. Viidiyoon haasawuutu san cufa fide. San cufa fide gaddaafaa san cufa onni fide sanii jechuudha. Innahuu gartee imaana hin qabnu. Imaanni keenya du'aadha. Imaanni keenya zeeroodha. San gubbaan gizee gartee. dubartii tana viidiyoo gartee dubbisee meeri feesifirraa bane guyyaa duraa jechuudha guyyaa itti aanu oof akkasuma deemti jechuudha akkasuma deemti malee guyyaa duraatti miti beekadha idan duuba waan je'ee haraam jaartii namaa dubbisa maal jee rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi hadiis sayyaarratti hadiisa riwaayaa imaamu ahmad abaa hureyraan odeyse radiyallahu anhu anna rasuula sallam qaala waan jee laysa minnaa nurraa himiti من خبب امرأة على زوجها سبحان الله دقي فرو ديزا خنا جلوت ليس منا نور رايمتي من خبب امرأة على زوجها يعني خبب معنى خبب يجون بمعنى أفسد يجون نمني جارتينا ما جار سرتي بل ليس أكمل يقول أي يا إخواني إن العشق لمن أعظم أسباب التخبيب امرأة على زوجها عشق من دوبان جارتين ما تودو بيخو برسين جالتا تياسوي مال جي أوفيكا مقاد داداتين وجياسوي هاسوني سنرارات تي شيطان استيدامي isa hojii haasooytu malee hararaan qabee jechuudha.
hararaa hasawa hararaa viidiyoo kalaas wal jaalatan kana ani sin jaaladha garuu gaa tijaartii namaatii maal godhaan silaa yoolo si jaaladha silaa wanni cufti garte ani reedii wanni cufatti idan duuba kasaaraa nuti keessa jiru laal shirjee duuba gartee kara kanaan maal gootiree miciyyoon tun jaalala haraam seenee gurbaan فكم من امرأة طالبت بطلاق زوجها إياها دوبرتي هنگمتا كاتو جار سگرتي كإني گرتي بيا باسي أمريكا گيسي كندا گيسي أوروبا گيسي بيا عربا گيسي ديبه مال جا گيزي ايرپورتي رتي خبرا فرطي قوتا درانو گرتي فريندي قبتي يخادفتي جار سگرتي إسي باسي خالا خنا على بودا فيرمتي خبيامو إساو جيجرو جراچو فيرمتي والإنجراتي فريندي جزء خندو في أني خريسيتا غرتي إسين فريندي ذاتي إرجتو خريسيتا نغرسي سجرا 2020 2020 2020 سيدا نغرسي سيخونو كنا نغوتي يا إدو غراسي نياتا ما يرتي غرتي أمانتي چو إيه أنخرين جالدون كبا كنا سنجالدو أسمو دفو في يعني سنجالد شوف برديدا كوي تهيرم تيو جلاف تيوتي يخبب لا لا إسي يفتو إسانفو تناف من خبب علينا امرأة يعني أفسد علينا نرتب الليس امرأة على زوجها جارتي جار سرت نمني غرغلچه أكمله قد سبباته بولتين تو سببا ساتين ديگمته لا سببا جنوتين تنافو أبا جارتي نما ديسي dubartiin ni jirti ta halaal barbaadii gartee kasi fuudhi tanaafuu if eeggannoo jabduu godhaa eeggadhaa warri mana duubaan viidiyoon gartee ol dubbistan ammallee eeggadhaa barnoota furadhaa qaraatii furadhaa sigalee warra gartee kamalee ta'erraa barnoota yoon fudhanne gaafni barnoota fudhatan hin jiru akkasi barakallahu fikum jazakumullahu khayr jaza inshallah anga gize bira wal deebinu nagayat assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh